عسلامة. حديث الرجلين اللي هو ال concept متاعو تساؤلات نتسائلوها وين تهزنا رجلينا. فما ملاحظات نشوفوها، رانا ماناش ضد حتى حد وماناش مع حتى حد، انما هذه اسئلة تتبادر الى الاذهان نحن كمواطنين. هي اليوم وين؟ في العريش، قدام مدرسه العريش، المدرسة الابتدائية بالعريش، يعني من 1981. donc سؤالي لهنا، اول انبوبة LED ولا peut-être هي اخر انبوبة LED فلوان بجدد اللي ركبوهم déjà، خذها سيد المخرج، ركبوهم في اطار تهيئة الطريق اللي يربط بين المسلك الصحي اللي عملوه جديد من الساقيه. الجماعة اللي يعرفوها، جماعة العريش، هي الساقيه القديمة وين ينصب السوق تويكا ويوصل حتى كشي ما يسمى في العريش ب rond-point الزرارقيه. je me demande علاش شوية هذوما هالامتار القليلة علاش حبست عندهم الاشغال؟ لا تروتوار، لا poteau ات متاع ضوء، لحتى نحن اول حلقة في حديث الرجلين كان موضوعها هالبلاصه هذيا والحفر والحالة الكارثية متاع الطريق، وناس وقفت وتراكتورات وعباد وتاكسيستيه وكذا وتشكاو. هذايا راهو شرياني يربط بالحزاميه وباش تتخدم الحزاميه وكل. نحب نفهم نايا شنو معناها يوصلوا les travaux حتى كشي لل rond-point نتاع الزرارقيه ويحبسوا surtout في الاناره، ومن بعد ترجع. باش تقول لي هذه من قبل، نقول لك ليه، سامحني انا نفهم شوية ولا ندعي. هذه كعبه LED راهي وهانهم اخواتها خليتوهم لها غاديكا من بوسعده وقبلها وانت جاي لهنا. هاني باش نهزكم نوصلوا حتى لل rond-point اللي قلت لكم عليه، وماذا بينا شوية توضيح وكهو فهمونا. كان ما فماش كيفاش تحطوا les piquets، راهي هذه مصلحة عامه، تتفاهموا انتوما والعباد. كان هذيك هي الفلوس راهي ما جاتش تعملوها شطر بشطر، مشرومه هي. معناتها انت جيت على ال partie هذيا فيها راهي متساكنين، ما هيش فارغه، معناتها فيها على الاقل 6 ولا 7 عائلات على امتداد 200 300 متر. اعملوا لنا الضوء، اعملوا عندنا الحق في الضوء، تعملوا لنا الضوء. هاي تو نزيد نوريكم les travaux الباهين، والبارح صبت مطره واكل piscine الرائع. معناتها ما نعرفش فما وزنه ما فماش، فما chape من اللوطه ما فماش. يتساءلوا السليوميون. هيا ومعاي. مانيش باش تبلاو على العباد، ماني عندي presque 3 jours ما ريتهمش موجودين لهنا. هذايا هاو l'autobloquant هاوين ومفروت ملوح، تو يتهز شوي شوي. ال rond-point هذا في بالنا باش يخدموه من قبل سيدي رمضان بي برشا، ما نعرفش شهر ولا قداش. يا اخي هاك تشوفوا تو فات سيدي رمضان ما ثماش حتى حاجه. ال cercle هذه بدلوها 3 ولا 4 مرات، هاوين les traces. زدت فيها قداش من كرهبه، صحيح ولا؟ هذه برشا برشا كراهب يعمل accident ات. déjà شوف ال cercle كل مرة يعملوا لها trace جديد، يتراسوها وبعد ما فماش حتى شيء تو. الضوء من قبل سيدي رمضان وهو وصل لهنا الضوء، قال له فما مشكلة مع مواطن ولا شنو على الارض. يعني حبس الضوء. حبس وحبست الخدمة الكل وحبست الدنيا الكل. ايه هاك تشوف. علاش؟ Normalement مشكلة في الارض، مشكلة في الارض هنا مع مواطن، ما نعرفش ما حبش يعطيهم الارض، ما حب ما لقوش كيفاش. علاش ما يعملوش؟ انت تو ما تسالش سيف كيف انا ماني بنت الحومه. هاي ما تتسالش علاش ما يعملوش في ال poteau ات اللي déjà؟ Normalement علاش ما يعملوش؟ نحن فرحنا بهم، normalement يخدموا تو ال poteau ات هما تو ما خدموا ال poteau ات. سالناهم قال لك ثم problème، مشكلة مع مواطن لهنا باش يعدوا له الضوء من الارض نتاعو، وما نعرفش عليهم هذه المشكلة نتاعتهم. وين وصلت؟ هاي وين وصلت. هذا اخر poteau déjà، هاوين اخزر الخيط نتاع الضوء وين وصل. Normalement هكا يكملوها من غادي هما باش يكملوا من الثانية من غادي يا خاول اللي توصل مش للمدرج، اللي توصل للحزاميه، خاطر ال poteau ات واصله للحزاميه. هاي المشكلة لهنا ما هم حبسوها. جينا على 2 متر. على 2 متر هذوما وحبس كل شيء وحبست الخدمة وما عادش تفهم معناهم حتى شيء. انت ثم زوز خدامه، ما ثماش chantier، زوز خدامه رمضان كامل يخدموا مساكين، والله يغاضوني حتى انا. زوز خدامه يخدموا رمضان كامل. déjà اخزر الوسخ تو انت كي عملت هذيك التروتوار هذا، هذاك كيفاش باش تنظف؟ يعني خدمه، وعرفت اللي تساله يقول لك خاطيني انا عند البلدية ولا عند التجهيز ولا عند المقاول. هيك هو. خليتوه لنا حشيش العريش كيما قبل. كان خير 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 والله، تبقى انظف في الاخر في باهي. عندها هوية العريش بالسواقي نتاعها. معروفة اللي déjà بالخضار وكذا، هام نحونا الخضار وخلونا الزبل. Finalement من هنا بداية التنوير العمومي، هاكم الكوابل مازالوا ما تسيبوش. حاولنا نجيو بيكم من قدام مدرسة العريش وصولا إلى المنطلق. راهو ça se fait pas زادا، والله ما هي باهية حتى طرف انه تبقى هكاكا partie كبيرة وفيها برشا عائلات بدون إنارة عمومية. ماذا بينا الإشكالات الكل تتحل وفي أقرب الفرص، ورانا لنا مع حد ولنا ضد حد. مهمتنا كإعلام قرب الباهي نثمنوه والخايب ننقلوه لكم، ماناش ننقدوا بقدر ما نسعاو باش نصلحوا. حديث الرجلين هذا هو الحلقة اليوم.